اهلا وسهلا الكبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ توحشتكم كبيداتي بزاف. اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ خواتاتي الميمات كليانات ديالي، لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم اخواتاتي اش غنديروا في هذه الحلقة، هذا الفيديو هذا اش غادي نديروا فيه اليوم؟ ان شاء الله غنديروا فيه حلقة خاصة بالبيجامه وال solde اللي كاين في هذا الفيديو. خواتاتي ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق الزوينة، الله يحفظكم ليا. واللي بغات تجي المحل البنات، بالنسبة للبيجامه كاينه في المحل الكبير، غادي تسولوا على سبيطار موريزكو، الباب الوالدات القديم، حنا en face معاه. سبيطار موريزكو هو بن رشد، الباب الوالدات القديم، حنا en face معاه. اللي بغات شي حاجة البنات تواصل معايا في هذا الرقم 06 69 02 04 05. وغنبداو بهاد الموديلات هادو اللي مازال ما خداتش منهم، جيت تاخذ منهم. ها هما دابا solde اخواتاتي. اخر مرة كتبت لي في التعليق واه ديري اليوم غير 80 درهم، واه ديري اليوم غير 90 درهم. ايوا خواتاتي حنا درنا لكم 80 درهم، يلا بقونا على خاطركم. ومهم انا غير جمجموني اللي بغيتوها يا خواتاتي نديروها، ما عندنا حتى شي اشكال، ولكن عاونوا اختكم بالتعليق و les likes ديالكم، الله يحفظكم ليا. ودابا غادي نبداو بهذا الموديل هذا ديال المبره. شوفوا البنات هذا راه كيلبس حتى ال triple XL وفيه الجيب بحال هكا. وبالنسبة للسروال ديالو كيجي كولون، هذه انا لبستها في الباج وغير 80 درهم. يلاه بالي وبالي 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 اخواتاتي. وفيها اللوينات، غير كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا اللوينات اللي كاينين. وان شاء الله لا كفاني هذا الفيديو نقدر نحط لكم ال solde اللي كاين حاليا حتى في الرومي. المهم كملوا الفيديو حتى الاخر، ان شاء الله كتب لي في هذا الفيديو راه غنحط لكم كلشي ان شاء الله. هانتوما خواتاتي، وغير اللي ما بغاش يلبس وما بغاش يتبرع ببيجامات، الثمن ديالهم 80 درهم. بيجامه اختي اللي غتاخديها ب 130 وغتاخديها ب 100 درهم، دابا اليوم كتاخديها غير ب 80 درهم عند اسماء الراجي. المهم ما يكون غير خاطركم اخواتاتي. شوفوا كيفاش كتجي بصديفات والثوب ديالها سخيخ هنا البنات، وفيها الجيب. وقلت لكم الناس راه كتيرا وكتلبس حتى triple XL. شوفوا كيفاش الكولون ديالها كيفاش كيجي، والثمن 80 درهم. ودابا غندوز معكم الالوان ديالها ورجع معكم خواتاتي. بالنسبة للجلاب حتى هي كاينه، الا كتبت لي في هذا الفيديو غنحط لكم، ما كتبتش راه déjà حطيتها لكم غير اليوم في InShot، ولكن حطيتها لكم غير ثلاثة الالوان. بالنسبة للوينات الاخرين ما صورتهمش لكم. المهم غادي ندوز لكم الالوان ديال هاد البيجامه ورجع معكم. حتى بالنسبة للسيدات هادو راه كيتحلوا لها الصيفات، بالنسبة للسيدات اللي كيرضعوا كتجي ساهله وعملية، والثمن غير 80 درهم. ودابا غندوز معكم اللون الثاني ورجع معكم. كبيدات غادي ندوزو لهاد اللون هذا اللي في ال rose. شوفوا هاد ال rose هذا حتى هو كيفاش داير، واحد ال rose حتى هو زوين البنات. وبالنسبة كل كولون كيفاش داير، شوفوا بحال هذا يعني الزواقه ديالو كيفاش دايرة. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي، يعني قلت لكم راه كثيرة فيها الوان صراحة. بالنسبة للبيجامات البنات كلهم زوينين. شوفوا الثوب يعني مبره، وباقي بزاف ديال البيجامات. حتى بالنسبة للسيدات كيبغيو بيجامه هكا قصيرة راه كاينه القصيرة، ما كاينش غير الطويلة. غير كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا اللوينات كاملين اللي كاينين، واللي بغات شي حاجة مرحبا. البنات اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 69 02 04 05، 06 69 02 04 05. غادي ندوز معكم اللون الثالث فيها باش ندوزو لموديلات واحد اخرين. شوفوا كيفاش كتجي، ودابا غندوز معكم الهادي اللي في الموف، يعني نفس الموديل كيتغير غير في اللوينات، كتجي بحال هكا. اللي بغات شي حاجة البنات دير screen وتعقل على الموديل. بالنسبة للثوب ديال المبره شي حاجة زوينة، وحاليا راه الثمن اكثر من مناسب، 80 درهم راه اكثر من مناسب. دابا الناس اللي مولفين كيتسناو ال solde دابا يعجبهم الحال، يعجبهم الحال، حيت كاين بزاف ديال ال clients الصراحة كيبقى مثلا كتكون باغا من هذا الموديل وكتقول لا ما نقدرش نشري منه دابا، نتسنى حتى يتصولدا. ايوا اختي جي، يلاه بالي، يلاه بالي قبل ما يسالي، ها هو تصولدا. يلاه جي اختي مرحبا بك، جي دي وحده وجوج وثلاثة غير 80 درهم دابا. يلاه. هانتوما شوفوا ال collant من التحت. ودابا غندوز معكم bleu marine ونشوفوا التتيمه واش باقي فيها شي الوان، ما عرفتش. المهم حتى الاخر. وهذه في ال bleu marine. بالنسبة للكولون كيجي بحال هكا. يعني نفس الموديل كما قلت لكم، الناس راه كيلبس حتى ال triple XL. فيها الكولون ديالها، الكولون راه كيتير البنات. حتى نوريكم شي سروال باش تشوفوا الشكل ديالو من تحت كيفاش كيجي. 80 درهم اخواتاتي. اللي بغات شي حاجة دير screen وتواصل معايا على هذا الرقم 06 69 02 04 05. وبالنسبة اللي بغات مثلا ما متاكداش من ال taille ديالها تقدر تعطينا العبار بالسنتيم كما كندير معكم دائما، يعني تعبر ليا الصدر و les hanches والكتاف ونشوفوا القياس اللي غيجي. ودابا غندوز معكم لهذا الموديل هذا اللي تا هو الثمن ديالو 80 درهم. بالنسبة les tailles هذا فيه من L حتى ل 3 XL، هذا فيه من L حتى ل 3 XL، تا هو الثمن ديالو 80 درهم. كيجي بحال هكا بالسروال فيه الجيب. هذا البنات شوفوا السروال ديالو كيفاش كيجي، كيجي السروال بحال هكا، يعني كيجي مقبوض وفيه لاستيك من التحت، فيه الجياب. هذا تا هو الثمن ديالو 80 درهم. بالنسبة les tailles من L حتى ل 3 XL، وفيه حتى هو ثلاثة اللوينات، فيه ثلاثة اللوينات. كاين فيه هذا ال vert eau، هذا كاين فيه ال rose moutarde، وكاين فيه واقيلا حتى البوغ. غادي ندوزو لكم اللي بغات هاد اللون البنات دير ليه screen. والثمن 80 درهم بالنسبة للثوب ديال المبره. ها انتم شوفوا السروال من تحت مزيان كيجي بحال هكا. ودابا غندوز معكم ال rose moutarde، وكاين حتى البوردو حتى هو. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، يعني ال col ديالها داير كتجي بهذا ال design هذا، والسروال كيتلبس بحال هكا شوية مقبوط وفيه الجياب. بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو الجيب سمحوا لي. بالنسبة للثمن 80 درهم، 80 درهم. بالنسبة لهذا الموديل هذا فيه les tailles من L حتى ل 3 XL، من L حتى ل 3 XL. ودابا كبيدات غادي ندوزو البوردو ديالها. شوفوا البوردو حتى هو كيفاش داير كيحمق. هانتوما غادي ندورو شوية لهاد الشيء. شوفوا البوردو حتى هو صراحة حتى هو زوين. هي الصراحة اللوينات ديالها كاملين زوينين، ولكن هاد البوردو حتى هو عطا. هانتوما فيه الجيب. بالنسبة les tailles ديالها حتى ل 3 XL. الثمن اخواتاتي 80 درهم. يلا بالي قبل ما يسالي ما تقولوش ليا عاوتاني جينا وما لقيناش. يلا بالي واخواتي راه البيجامات راه اشكال وانواع ديال البيجامه كاين. حتى بالنسبة لهذيك les grandes tailles فيها الطايات 5 و 6 و 7 حتى هي غنديروا لها 80 درهم. يلا بالي ويلا جمجموني اخواتاتي، وما تنساونيش من اللايكات والتعليق. الله يحفظكم ليا. يلا ودابا غندوز معكم لهذا الموديل هذا اللي هذا البنات فيه les tailles حتى لل double، هذا ما فيهش حتى 3 XL. هذا في ال bleu ciel. ها انتم حتى هو السروال ديالو كيجي كولون، ولكن غير بالنسبة لهذا الموديل هذا ما فيهش حتى 3 XL، هذا فيه غير حتى ال double XL. هذا فيه L و XL وال double. حتى هو الثمن ديالو 80 درهم، حتى هو 80 درهم. حتى هو فيه اللوينات، فيه ثلاثة الالوان. كاين هذا اللون، انا غندوز لكم اللوينات ديالو. غير كملوا بنات الفيديو حتى الاخر ونوريكم اللوينات اللي كاينين كاملين. بالنسبة للثمن 80 درهم. ها انتم شوفوا الكولون كيفاش كيجي بحال هكا. هذه بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو هكا عاوتاني بيجامه قصيرة، حيت كاين اللي كتبغي البيجامه طويلة وكاين اللي كتبغي البيجامه في الدار تلبسها قصيرة. المهم كل واحد واش كيبغي يلبس. ودابا غندوز معكم لهذا اللون هذا اللي في ال rose moutarde، يعني نفس الموديل اللي كنت لابسه لكم دابا، غير هذا كان في ال vert eau وهذا في ال rose moutarde. بالنسبة لهذا الموديل كما قلت لكم فيه L و XL وال double، ما فيش هذا 3 XL، هذا ما فيش 3 XL. بالنسبة للثمن ديالو 80 درهم. وغادي ندوز معكم اخر لون في هذا، وندوزو عاوتاني موديل واحد اخر طويل، ندوز لكم بيجامه طويلة بيجامه قصيرة. بالنسبة للثمن خواتاتي 80 درهم. واللي عجبها شي موديل دير ليه screen وتصيفطوا لي على هذا الرقم 06 69 02 04 05. خواتاتي الله يحفظكم ليا، تعاليق تعاليق les likes. البنات بالنسبة للون اللي كنت لابسه قبل، الاول ديال هذا bleu ciel، وكاين فيها المرتديل وكاين فيها هاد ال vert eau. ها نتوما شوفوا هاد ال vert eau، شوفوا كيفاش كيجي. ها نتوما يلا خواتاتي. بالنسبة للثمن 80 درهم، و les tailles L XL حتى لل double في هذا الموديل هذا، L XL حتى لل double XL في هذا الموديل هذا، الثمن ديالو 80 درهم. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي كولون. حبيبات غادي ندوزو لهاد ال gris هذا اللي تا هو فنان. شوفوا هذا بالنسبة لهذه حتى هي بيجامه طويلة، هذه في ال gris كتجي بحال هكا البنات، بحال فيها دوك المربعات صغيورين، petits carreaux صغار، وكتجي حتى هي فيها كولون بحال هكا. شوفوا كيفاش كتجي حتى هي البنات، كتلبس حتى 3 XL، وفيها الالوان، فيها الجياب. هذه البنات في ال gris، ها نتوما شوفوا، يعني حتى السروال ديالها راه عريض. ها نتوما بلاتي نوريكم السروال، هذه البنات هذا كولون، شوف يعني كولون، ولكن راه كيتيرا كيلبس. ها نتوما حتى من جهة الفخاد يعني كيلبس. شوفوا ما شاء الله. هذاك الشيء علاش انا قلت لكم الناس راه كيلبس حتى 3 XL. هانتي ما يمكنش فخدك غيكون كبر من هكا. يلا 80 درهم اختي، يلا بالي قبل ما يسالي الثمن 80 درهم. هاو حتى يا اختي. ومناسبة بالنسبة للمتتبعات ديالي اللي ما خداوش من البيجامه، تنقول لكم اسماء تهلات فيكم ودارت لكم ثمن مناسب 80 درهم. يلا خواتاتي مرحبا بكم. بالنسبة اللي بغات البنات شي لون وعجبها ولا القياس ما عرفاش، screen البنات غادي تصوروا وتصيفطوا لي في واتساب. اللي ما عرفاش العبار بغيت نقول لكم تشد بالسنتيم العبار من الباط حتى الباط والكتاف والكرش، خصوصا راه كاين السيدات اللي عندها الكرش، ونشوفوا القياس اللي غيجي قدها. بالنسبة للثمن 80 درهم. ودابا ندوزو التتمة ديال هاد الالوان ديال هاد الموديل هذا معكم. ها انتم اختي شوفوا خواتاتي، ها السروال كيجي بحال هكا، السروال كيجي بحال هكا. ودابا خواتاتي لبست لكم هاد اللون هذا اللي في ال violet، ها انتم يعني هما كلهم بالجيب. هذه هي اللي وريتها لكم البنات، وريتكم السروال ديالها كيفاش داير. يلا بالي وخواتاتي كلشي 80 درهم، كلشي 80 درهم، غير اللي ما بغاش يلبس وما بغاش يتهلا. شوفوا البنات راه درت لكم الثمن الاقصى، الا قلتوا لي هاد الثمن غالي غنجيبوا اشفاق يدير لكم درهم درهم درهم، نقول درهم. كنضحكوا البنات والله الا الاثمنه اللي حطيت لكم دابا راه هاوته، يعني 80 درهم حتى الجد صافي. بركة بركة البنات، درت لكم اثمنه مناسبة باش اللي عندها واللي ما عندهاش كلشي يشري دابا، كلشي يشري. ما درنا 150، ما درنا 130، ما درنا 100 درهم، دابا 80 درهم، يعني كلشي يلبس معنا، كلشي يلبس معنا. كبيدات دابا غندوزو لهاد الفاغ هذا، شحال كيحمق هاد الفاغ. شوفوا هذا كيفاش داير، شوفوا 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 هاد اللون شحال زوين البنات، شحال كيحمق هاد اللون واعر. شوفوا هاد الفاغ هذا غزال غزال، شوفوا لون كينسيك في لون وموديل كينسيك في موديل. دابا الحاجة ملي كتلبس عاد كتبان وكتعطي في اللبسه ديالها. ها نتوما شوفوا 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 ما شاء الله شحال كتحمق، غزاله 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 اختي، غير 80 درهم. وكواك عباد الله 80 درهم. اللي ما بغاتش تشري بيجامه بالي قبل ما يسالي اختي، بالي لا جي لبسي مع راسك، جي تبرعي مع راسك، جميع الالوان وجميع القياسات، ومازال باقي اللوينات. غير كملوا الفيديو حتى الاخر. دابا خواتاتي غنكمل معكم التتمة ديال هذا الموديل هذا. دابا هذا bleu marine، دوزت لكم اللوينات كاملين. هذه اللبسه في ال bleu marine والسروال simple في ال bleu marine. هانتوما كيفاش كتجي. ودابا غندوز معكم موديلات واحد اخرين ونرجع معكم. بالنسبة للثمن خواتاتي 80 درهم. كما قلت لكم هذا الموديل كيلبس حتى ل 3 XL. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي والثوب ديال المبره. ودابا غندوز معكم لهذا الموديل هذا اللي كتلبس قصيرة، يعني بيجامه قصيرة ماشي طويلة، حتى هي ديال المبره، كيجي السروال ديالها كولون. وبالنسبة لهذا الموديل هذا taille standard، هذا taille standard يعني كيلبس البنات ال M L XL، ال M L XL كيلبس ال double، ولكن غادي تجيها مزيره هذه، يعني هذه ماشي فيها الطايات كبار وافين. بالنسبة للالوان اللي كاينين فيها ولكن زوينة غزال. بالنسبة اللي كتلبس يعني الطايات هكا صغار M L XL هكا صراحة غزال فنه. شوفي هاد الدبدوب هذا هنا زويونه، حتى اللوينات ديالها شوفوا كيفاش دايرين. كاين هاد bleu marine، كاين فيها هاد البيج، شوفوا البيج ديالها 80 درهم. cute اختي، غزيله غزيله اللي كتلبس هاد ال taille تجي تاخذ هاد الموديلات. اللي كتلبس طايات صغار كاين فيها ال grenat وكاين فيها هاد ال rose. هادو هما اللوينات ديالها. هانتوما كاين ال rose، كاين فيها هاد ال grenat، وكاين فيها هاد البيج. هادو تا هما الثمن ديالهم 80 درهم، يعني كل وحده والسروال ديالها كيفاش كيجي في الشكل فيه من تحت. بحال هادي البيج السروال ديالها هانتوما فيه البيج وكحل، هادي اللي في ال grenat شوفوا السروال ديالها، هادي اللي في ال grenat السروال ديالها فيه ال grenat والكحل، هادي اللي في ال rose راه حتى هي توشتوه فيها ال rose والكحل. هادو حتى هما الثمن ديالهم 80 درهم. دابا غادي ندوزو لموديلات واحد اخرين ونرجع معكم. حبوباتي الغاليات وكبيداتي ما تساونيش من اللايكات والتعليق الزوين، الله يحفظكم ليا. ودابا نكملوا التتمة ديال الفيديو ونرجع معكم. ودابا الكبيدات غندوزو لهذا الموديل هذا اللي فيه les tailles حتى ال double XL، L وال XL وال double. في البيج فيه جوج الالوان، كاين فيه هذا البيج هذا اللي كيجي بحال هكا الشكل ديالو، والسروال البنات كيجي مقبوط من التحت. هانتوما تنقرب لكم تشوفوا السروال من تحت، السروال كيجي بحال هكا فيه واحد لاستيك هنا، شفتوا كيفاش كيجي السروال هكا يعني كولون. شفتوا كيفاش كيجي فيه جوج الالوان. وهذا الموديل حتى هو الثمن ديالو 80 درهم، فيه les tailles L XL حتى ال double، L XL وحتى ال double. وكاين فيه واحد ال violet كيحمق، غادي ندوزو دابا مورا هذا ورجع معكم. ودابا الكبيدات هذا الموديل هو اخر لون فيه هذا ال violet هذا، شوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة les tailles ال M وال L XL double، L XL double XL، هادو تا هما الثمن ديالهم 80 درهم. ودابا غندوزو للموديل عاوتاني طويل، ها هي غتلبس معكم اختي هند، راه كتعرفوها اختي، راه فايته كانت كتصور معايا وكتلبس معايا في الفيديوهات. ها هي دابا غتلبس لكم واحد الموديل باش تعاوني في الالوان اللي باقي ورجع معكم. بالنسبة للثمن 80 درهم. ها هي دابا شوفوا السروال، ودابا كبيدات غندوز معكم لهذا الموديل حتى هو اللي كيلبس حتى ل 3 XL، وحتى هو البنات كيتيرا. كاين فيه هذا الفيغ هذا اللي بالاسبرو، كاين هذا الفيغ هذا اللي لابسه، والكولون ديالو كيجي simple بحال هكا، والثمن 80 درهم. فيها حتى هي اللوينات، قلت لكم اخواتي راه كتلبس ال grande، راه كتلبس وعريضه. وبالنسبة للثوب ديالها ديال المبره الثمن 80 درهم. كاين فيها هذا الفيغ هذا وكاين فيها هذا اللون، ها هو لبسته لكم اختي. يلا قولوا كي جاتكم. هي غتلبس لكم bleu marine، ها نتوما شوفوا ال bleu marine كيفاش كيجي، كتجي البنات زوينة في اللبس الصراحة، كتجي كتحمق، والثمن ديالها جد مناسب اخواتاتي. وغير ما بغاش يلبس وما بغاش يتبرع، اثمنه خيالية، يعني حطمنا لكم الرقم قياسي. البنات راه كتلبس ما شاء الله حتى ل 3 XL، وفيها الجياب، ها انتوا وريو فين الجياب، شوفوا راه فيها الجياب وفيها اللوينات. حنا غادي ندوزو دابا اللوينات اللي كاينين ونرجع معكم. ها انتم كاين هاد ال vert هذا وكاين ال bleu marine، ودابا غنكمل معكم حتى تيمة ديال الالوان، نرجع معكم. مرحبا بكم. وكاين هاد ال gris هذا اللي لبست لكم دابا، ها انتم شوفوا، والسروال ديالها simple كيجي في ال gris وفيها صديفات بحال هكا والجياب، وهنا تلبست لكم هاد ال rose. شوفوا ال rose moutarde. شفتوا البنات بالنسبة للوينات كلهم ما شاء الله، يعني كلهم غزالين، وقلت لكم كيلبسوا يلاه بالي اخواتاتي راه كيلبسوا حتى ل 3 XL، والثمن ديالهم غير 80 درهم، ومازال باقي فيها شي لون اخر يتلبس لكم هنا وترجع معكم خواتاتي. اللايكات لايكات قولوا بدروجه les likes les likes. وبالنسبة لبنات السروال ها انتم شوفوا كيفاش كيجي السروال من التحت، ها انتم حطيت لكم السروال قصير، ها انتم شوفوا السروال كيفاش كيجي، صراحة كتجي غزاله البنات في اللبسه ديالها. يا وقتي ما تحقروش ليا البيجامات ديالي راهم زوينين وفنين واثمنه مناسبة. يلاه بالي واخواتاتي تبرعوا ليا. ودابا غندوز معكم لاخر لون في هذا الموديل الاسبرو هذا البنات في الموف. شوفوا الموف ديالو كيفاش داير، ها نتوما، والسروال ديالو كولون ديالو كيجي simple في الموف. الثمن اخواتي 80 درهم، وكتلبس حتى ل 3 XL. وكاين هذا الموديل هي غتمشي تلبس لكم هند اللون الثاني ديال هذا. شوفوا هذه بيجامه طويلة حتى هي كتلبس حتى ل 3 XL، يعني كثيرة حتى هي كثيرة فيها الالوان. حتى هي الثمن ديالها 80 درهم. هذه في ال gris وفيها الابيض، ها نتوما ال gris وفيها الابيض. وهند وقيله غتلبس لكم ال rose، ها نتوما شوفوا كتجي طويلة يعني راه كثيرة. ها هي شوفوا هي شنو غتلبس لكم دابا باش تشوفوا، والطول كتجي طويلة. الثمن 80 درهم بيجامه. كتجي هكا col V مفتوحة، وهي لبست لكم لبست البوغ، هي لبست ال rose، هي لبست البوردو هانتوما، وفيها الابيض وانا ال gris. هانتوما شو الوينات، يعني الوينات البنات كلهم فنين. مازال باقي هذا الموديل فيه جوج الالوان اخرين غادي نلبسهم ونرجع معكم. الثمن 80 درهم. ودابا كبيدات غندوز معكم الابيض والبيج. هانتوما شوفوا الابيض والبيج، هادو البنات راه فيهم الجيب، كاين كيفاش فيها جيب واحد، وقيلا نساو لها الجيب. لا فيها جيب واحد، فيها جيب واحد، كلهم دايرين فيهم جيب واحد. علاش كلها ما درتوش علاش؟ هانتوما اوكي ال bleu marine، شوفوا ال bleu marine. صراحة بالنسبة لهذا الموديل لويناتو كلهم فنين. يلا اخواتاتي يلا لبسوا وتبرعوا ليا باقل ثمن غير 80 درهم اختي. بيجامه ديال خواتاتي والميمات ديالي غير 80 درهم. يلا جي اختي سخني عظيماتك 80 درهم. مرحبا بك، مرحبا بكم البنات. غندوز لكم الجلابه. غير بالنسبة للجلابه، الجلابه راه ما كاينش في هذا المحل، الجلابه كاينه في المحل الاخر. انا جبت غير شي بياسات نلبسهم لكم هنا باش نوريكم الموديلات. بالنسبة للجلابه راه كاينه في المحل الاخر. كاين هذا الموديل هذا، الباج ديالو كيجي هكا nude شوية مغلوق، وفيه هاد الخضيضه كيجيو فيها جوج فتيحات هكا في الجنب، وفيها ال doublure من الايدين كتجي بحال هكا في صاله مخزنيه. بالنسبة la taille دائما تتسولني اسماء كتلبسي ما بين ال M وال L، ولكن دابا هاد الجلابه اللي لابسه هادي L، هادي L. شفتوا الطول ديالها ثاني. بالنسبة للثمن 220 درهم. يعني اللوينات اللي كاينين انا غادي ندوزهم لكم في هذا الفيديو. كنأكد لكم بالنسبة للجلابه البنات ما كايناش في هذا المحل، الجلابه كاينه في المحل الاخر شارع عبد المؤمن، كاينه الشركة العامة الكبيرة ديال الابناك، حنا جينا من موراها. هذا بالنسبة للمحل ديال الجلابه شارع عبد المؤمن، كاينه الشركة العامة الكبيرة ديال الابناك، حنا جينا من موراها حدا اس سوركي، تما فين كاينه الجلابه. بالنسبة للبيجامه اللي صورت لكم في هذا المحل، غادي تسولوا اسبيطار موريزكو الباب الوادات القديم، حنا en face معاه، حيت المحلات بجوج مقاربين بيناتهم غير شي ثلاثة الزنقات وصافي، يعني مقاربين في نفس الناس، يعني quartier des Hôpitaux، يعني شارع عبد المؤمن و quartier des Hôpitaux، يعني راهم مقاربين. بالنسبة للثمن ديال الجلابه 220 درهم. الفصاله ديالها كتجي خزانيه. بالنسبة les tailles ال M وال L و XL حتى ال double. بالنسبة لل double فيها في الربع ديال الصدر 36، باش نكونوا متفقين. بالنسبة للسيدات اللي كيلبسوا 3 XL، يعني ال double راه غادي تجي قدك، فيها ربع 36. ومرحبا بكم خواتاتي. كيفاش جاكم هاد اللون؟ واعر ياك؟ حمق، غزاله البنات. شوفوا ما شاء الله شحال زوينة غزاله. هذه الباج مغلوق ديالها، شفتوا كيفاش كتجي. وبالنسبة اللي بغات تخلي الايدين ديالها هكا، هانتوما راه طوالين، شفتوا، يعني ما بغاتش هي كاع تقلب لها اليدين، تقدر تخليها هكا. شوفوا كيفاش كتجي، يعني زويونه. ودابا غندوز معكم لهذا اللون هذا، شوفوا كيفاش كيجي هذا البنات. هذاك ال rose mortadelle داخل عليه ال noir، و les manches ديالو حتى هو فيه ال noir. هانتوما والفصاله كتجي مخزنيه. شوفوا اللوينات كيفاش كيجيو. وبالنسبة للقياسات كما قلت لكم كاين ال M، L، XL، double XL فيها 36 في الربع، فيها 36 في الربع. بالنسبة للطول يعني ما تخافوش، بالنسبة للسيدات كاع اللي طول مني، ها انتم البنات شوفوا الطول ديالها تاهلين، وانا déjà لابسه معاها صنداله يعني عالي. ودابا غندوز معكم ال noir اللي داخل عليها les manches ديالها في البوردو. هانتوما شوفوا كيبان بوردو، كيبان روج، هنا كيبان روج وهنا كيبان بوردو، كيف الكاميرا كيبان بوردو، كيبان روج في الكاميرا. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي هذه في الكحل، وداخل عليها البنات هنا كيبان grenat العقيدات، في الكاميرا كيبان احمر، وهنا هانتوما شوفوا كيفاش كيبان. المهم بالنسبة للون زوين، هي ماشي في bleu marine، هي في ال noir. اللي بغات شي لون اخواتاتي دير ليه screen وتواصل معايا في هذا الرقم 06 69 02 04 05. ودابا غندوز معكم ال bleu marine اللي داخل عليه الفوشيا. هانتوما les manches كيجيو بحال هكا، شوفوا كيفاش كتجي. ودائما الفصاله مخزنيه. وباقي واحد اللون الاخر غادي ندوزو لكم. بالنسبة للثمن خواتاتي 220 درهم، les tailles M، L، XL حتى ال double، وال double كتلبس حتى ل 36 في الربع. ودابا غندوز معكم اخر لون هاد الجلابه ونرجع معكم. ودابا غندوز معكم هاد ال rose fuchsia اللي داخل عليه bleu marine في اليدين. هانتوما بالنسبة للالوان كلهم زوينين، كلشي غزال. هانتوما شوفوا ال rose fuchsia كيفاش داير بال bleu marine، والفصاله دائما كتبقى مخزنيه. المهم كبيدات هادو هما الالوان اللي كاينين حاليا. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في هذا الرقم 06 69 02 04 05. ايوا خواتاتي ما سخيتش بكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعة. ما تنساوش الاشتراك في القناة الا كنتي اول مرة، فعلي هذاك الجرس الاحمر باش يوصلك دائما الجديد ديالي. متتبعات وفيات قناة اسماء الراجي، ما تنساوش البنات اللايكات والتعليق ديالكم. الله يحفظكم ليا، الى اللقاء، فرجه ممتعة، التعاليق الزوينة الله يحفظكم ليا. السلام عليكم.